حصل لك ده؟ تعالي تعالي. مي، اخبارك؟ بصراحة مش عارفة أقولك الحمد لله وكويسة والكلام ده. كويس. انا فعلا عايزه اعرف مشاعرك الحقيقيه. مشاعري الحقيقية إني مش كويسة خالص. اقعدي، طب ارتاحي. قولي لي بقى مالك؟ بصراحة أنا كنت مقررة إن أنا ما أحكيش خالص. وايه اللي حصل؟ أصلا أنا حكيت لشخص ما، يعني وثقت فيه وحكيت له كل حاجة، بس هو استغلني. لا لا، هو دمرني. تقدري تقولي كده ثقتي بالناس بقت صفر. حتى أنا ما كنتش عايزة أجي لحضرتك خالص، بس بصراحة سمعت كلام كتير عليكي شجعني إن أجي أتكلم معاكي. أنا مش عارفة أبدأ منين. ابتدي من اي حته انت عايزاها. أنا عندي 27 سنة، اتخرجت من كلية تجارة واشتغلت في بنك، واتربيت في بيت كل حب وتفاهم، وأب مثالي جميل كان بيضربني أنا ومامتي وأختي كل يوم. انت اصلا متربيين ومحتاجه تتربي. بس أنا كنت مختلفة، أنا كنت بعرف أخد حقي، ما كنتش بسكت. طبعا كنت بتضرب أكتر، يعني عشان كنت بدافع عن نفسي وعن أختي وعن أمي. منهم كمان مش عنهم. بس بابا ما كانش فاهم إن جسمي خلاص، لازم تتربي من جديد. جسمي نحس من الضرب. وبعدين ما كنتش بخليه يشوفني بعيط خالص، كنت بفضل قدامه واقفة كده كأني ما بحسش. كان بيتضايق قوي من الموضوع ده، لحد ما بقى يطردني بره البيت، وكان بيهدد مامتي واختي ان لو حد فيهم فتح لي الباب هيقطع عليه الحزام. كنت بقعد على السلم كتير قوي لوحدي. هنا بقى كنت بقعد اعيط، ما كانش حد بيشوفني. وبعدين سمعت صوت عمي جه تحت، اصل عمي ساكن تحتينا، هو مش متجوز. ايه يا مي مالك؟ ايه انت بتعملي ايه هنا؟ انت بتعيطي ليه؟ تعالي معايا. حكيت له، اشتكيت له كتير من بابا. بص يا عمو، ضربني بالحزام وضرب اختي، حتى ماما ضربها وخدني من شعري وطردني بره البيت وقفل الباب بالمفتاح. فكان بيطبطب عليا ويحضني، بس وهو بيحضني انا حسيت ان في حاجه غلط. انا ما كنتش فاهمه في ايه، بس عارفه حاجه غلط. يعني زي ما يكون بيتحرش بيكي؟ لا، هو مش زي، هو كان بيتحرش بيا. انا كنت فاكره وقتها انه كان بيحبني. طب ما رحتيش تسألي ماما ولا تفهمي منها؟ امي ست غلبانه قوي، بعدين كفايه اللي بيحصل لها. انا اصلا ما كنتش فاهمه ايه اللي بيحصل علشان اروح اسالها يعني. المهم مشيت الايام والحمد لله فضل بابا يضربنا، وفي يوم زاد الضرب عليا قوي، وكالعاده اتطردت بره البيت. انا فاكره اليوم ده كويس، كان شتا، قعدت 5 ساعات على السلم
كنت بردانة قوي، وسمعت عمي جه. مرضتش انزل بسبب الاحساس اللي انا كنت بحسه ان في حاجة غلط انا مش فاهماها، لحد ما حسيت اني عايزة انام، مش قادرة، بردانة. فنزلت لعمي. يوم انا بيت عنده، اكلني وشلت التراب من عليا ودخلت انام. بعدين فجأة لقيته بيتسحب وجاي ينام جنبي. انا معرفتش اعمل اي حاجة خالص. كل اللي انا عرفت اعمله اني فضلت مكاني، خفت اتحرك خالص. وعدى على الموضوع ده بعديها بسنتين، اكتشفت ان ده كان اغتصاب. طبعا حضرتك مستغربه انا عرفت منين بعد سنتين. كان عندي صحابي في المدرسه، انا ما كانش ليا حد طول عمري لوحدي، يعني كنت بحبهم قوي بس هم كانوا صايعين قوي. هم بقى اللي كانوا قاعدين بيحكوا تفاصيل عن الموضوع ده، فاكتشفت بعد كده ان ده كان اغتصاب. بس عارفه اصحابي دول علموني حاجات وقتها كنت بحبها قوي. يعني مثلا كنت بهرب من المدرسه كتير وانزل اقابل ولاد. كمان كنت بشرب سجاير، بحبها قوي لدرجه ان انا ممكن اقف على كشك عشان اسرق علبه سجاير. فضلت في الموضوع ده حوالي 5 سنين، بعمل علاقات كتير مع رجاله اكتر، لحد ما دخلت الجامعه. ما كنتش قادره اسيب صحابي لاني ماليش غيرهم. وبعدين لما دخلت الجامعه جت واحده قالت لنا ان هي معالجه نفسيه، وان اي حد محتاج اي حاجه ممكن يروح لها. وانا رحت لها علشان احكي لها عن كل المعاناه اللي انا فيها، كل الحاجات اللي انا مش عارفه اقولها من وانا صغيره اللي بتحصل لي. يعني حكيت لها عن كل علاقاتي الجنسيه مع الرجاله، حكيت لها عن اغتصاب عمي ليا، حكيت لها عن كل حاجه. كنت بروح لها مره في الاسبوع. تالت مره حضنتني حضن غريب قوي. انا قلت عادي، يعني يمكن صعبت عليها شويه. بعد كده اما رحت لها طلبت مني ان اعمل معاها علاقه جنسيه. طبعا رفضت وقرفت جدا، وقلت هو انا بدل ما اتعالج من علاقاتي مع الرجاله هتعالج من رجاله وستات، ومشيت. بس للاسف انا ما كانش حد بيسمعني غيرها. الست دي الوحيده اللي كانت بتسمعني باهتمام. اوقات بحس ان هي الوحيده كمان اللي حبتني، فاضطريت بعد كده اروح لها علشان تسمعني، وعملت لها كل اللي هي عايزاه. عارفه بقالي قد ايه مستنياكي تيجي العياده؟ قد ايه؟ كتير قوي. على فكره انا مش بس عملت علاقه مع الست دي، انا عملت علاقات مع ستات تانية غيرها كتير، وبقيت بحب اخد دور الرجاله. قصيت شعري، ولبست زي الرجاله، مع اني بكره الرجاله جدا. انا واقعه في كميه من القرف.
انا عايزه ابطل. انا قرفانه من نفسي، انا بقيت اكره نفسي وبكره الرجاله وبكره ربنا علشان شايف كل حاجه وواقف ساكت. ربنا شايفك وبيمدلك ايده وعايز يساعدك. طب انتي دلوقتي ليكي علاقة بأي واحدة ست؟ لا، انا قطع علاقتي بيهم بقالي فتره يعني. بيحاولوا يكلموني كتير وانا ما بردش، بحاول ما ردش. كويس، دي أول خطوة في السكة الصح. أهم حاجة بس إن أنا مش عايزاكي تيأسي، لأن سكة العلاج طويلة ومحتاجة صبر ومجهود، وافتكري دايما إنه في أمل. جايلك يا ربي وقلبي كله جروح، اسمع دعاء